سينما ليش ما عندك لما الحين؟ ماكو شيء اقتنعت فيه للحين. نهائيا؟ لا والله ولا شيء، خل اقتنع بالتالي اكيد، يعني اكيد بشتغل سينما، واكيد ودي ان السينما عندنا بالكويت او بالخليج تصير قوية وتصير رقم واحد، بس يعني ما يعني نص زين للحين.